السلام عليكم. اولا نشكر ايتيب الجزائري على حضورها الحفل هذا. Alors بمناسبة عيد المراة قامت BM Algérie ب deuxième édition Fashion Night اللي قمنا بعرض ازياء اللي كانت قمنا بها traditionnellement، c'est-à-dire الخاصة باللباس التقليدي. ونشكر كامل الناس اللي شاركوا ونشكر كامل les stylistes اللي شاركوا، وتحية اخرى للايتيب الجزائري. شكرا. مساء الخير عليكم، نعم الله مساكم بالخير والهنا، جيناكم على الله. يا لالا مولاتي. اولا نقول لكل مراة جزائرية او عربية او عالميه، نقول لها عيدك سعيد، ينعاد عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. كل عام والمراة الجزائرية بالف خير، من امي واختي ومعلمه وطالبه وكامل الاجناس في النسويه. نقول العالم بدون مراة او بدون نساء ماشي عالم، بالتالي هذه هي.